مالي فاضي لك عمي، مالي فاضي لك. كلمة بس. راجع لك. شو بقى؟ ليش ما بتجي لعندي؟ كيف صارت جنازة؟ فوت فوت خذ الساعات رتبهم جوا. عندك. يلا على السريع. حاضر حاضر. اما والله العظيم شغله بتخيل، انا بدي اعرف مين عم ياكل من كيس اللوز والصنوبر والجوز والفستق. ما حدا اخي، ما حدا، انا يا عم تلحقني فستقايه او لوزايه بالنهار وبالعلامه سال اخي شاكر. لك انا ما عم احكي على الفستقايه ولا اللوزايه، انا عم احكي على الكمشات اللي عم تنقص كل يوم والتاني، بدي اعرف مين عم ياخذها، مين عم ياكلها؟ ايه الله يرحم ايامك يا دكان جدي. اخي ما في غيره السلال هو اللي عم بياكل القلوبات. ها هي خالصة اخي. هات من ايدك، خذ الصينية اللي جوا وديها على الفرن. امرك اخي. عجاج انت لا تروح على الفرن، خليه يسير وعواضك، انت بتاخذ الصينية. شلون يا ابي؟ مثل ما سمعت انت الثاني، ياسين هو بياخذ الصينية على الفرن وعجاج بضل تحت ايدك لحتى يتعلم كار الحلو، فهمت؟ ايه امرك يا ابي، امرك. الله يخلي لي اياك يا ابي. ياسين خلص انا بكمل، خذ صينية من ايد اخوك على الفرن، يلا. مو شغلتي اخي، مو شغلتي، شغلة عجاج. هلا روح وبعدين بنحكي. مالي رايح. لك روح. ياسين وانت من هون ورايح بتجيب الغداء من البيت. امرك يا ابي، امرك. وانت عجاج الله يرضى عليك، شو بيقول لك اخوك راشد بكل امرك. انا خدامك وخدامه يعني. شو ساوي؟ شو بقول لك؟ بدك تفتح مخك معي، ما تخلي اسميك. رح فتحه 24 على 24. شو بقول لك بتساوي؟ شو بساوي بتساوي مثلي. مشي. فوت قدامي لجوا، فوت. فوتي تقبريني، فوتي. ايه والله نورت. وينك يا ياسمين؟ وينك ما عم بتبيني علي؟ لك وين بدي اكون لك اميره غير بالبيت وهمه وشغله وتعتيره؟ والله اشتقت لك.